Bonjour, salam alaikum. Aujourd'hui, on va faire la deuxième chapitre du cours vers une datation du temps géologique. La semaine dernière, on va faire le premier chapitre, fossilisation, et aujourd'hui, on va faire la deuxième chapitre. Euh, L'importance géologique des fossiles. On va étudier l'importance géologique des fossiles. يعني أهمية الجيولوجية ديال les fossiles. نقدروا نستخدم هاد الفوسيل فين في la géologie. Comme introduction. L'étude des fossiles découverts dans les couches sédimentaires permet d'une part la datation de ces couches et d'autre part la reconstitution des environnements dans lesquels se fait la sédimentation. يعني l'étude des fossiles دراسة ديال الحفريات المكتشفة dans les couches فين في الطبقات الرسوبية permet تمكننا من ماذا؟ من واحد الجهة من ناحية لا داتاسيون هو التأريخ. يعني كنعرفوا العمر ديال واحد الحاجه، بغينا نعرفوا العمر ديال واحد الصخره كنديروا لها لا داتاسيون، يعني كنديروا لها التاريخ باش نعرفوا العمر ديالها شحال. لا داتاسيون دو سي كوش. دوطخ بار لا ريكونستيتيون يعني اعاده البناء ديال لي زونفيرونمون دون لوكيل سو فيت لا سيديمونطاسيون، يعني البيئه اللي وقع فيها الترسب. فون كوم دي كيسيون اللي غنجاوبوا عليهم في هاد داك. كومون لي فوسيل بيرميت لا داتاسيون ريلاتيف دو كوش سيديمونتير، يعني كيفاش لي فوسيل كيديروا لينا الداتاسيون التاريخ بوحدهم. Comment l'étude des fossiles permet la détermination des environnements sédimentaires et paléographie. يعني كيفاش الدراسة ديال لي فوسيل تقدر تعطينا l'environnement sédimentaire، يعني شنو كانت ديبلاساج من environnement. L'étude des fossiles a permis de découvrir que ces derniers sont répartis en deux groupes. L'étude des fossiles يعني الدراسة ديال الحفريات qui permet de découvrir de ces derniers. شنو هي الدراسة؟ عندنا جوج الأنواع ديال الفوسيل، ان فوسيل كرونوستراتيغرافيك و ان فوسيل دو فاسياس. في البيئة في l'environnement on a deux fossiles، فوسيل كرونوستراتيغرافيك و فوسيل دو فاسياس. شنو الفرق بيناتهم؟ فوسيل chronostratigraphique est un fossile qui a vécu à une période ou une époque bien déterminée de l'histoire de Terre. يعني كيفاش لو فوسيل كرونوستراتيغرافيك مالا واحد الفوسيل كدير اللي عاشت في واحد البيريود ولا واحد الايبوك، واحد العصر بيان ديتيرميني جد محدد في ليستوار دو لا تيغ، معروف بين فهم. وان فوسيل دو فاسياس هي واحد الفوسيل كي فيك التي عاشت بزاف ديال لي بيريود، عاشت بزاف ديال المراحل، عاشت بزاف ديال العصور، ما عاشش غير في واحد الفتره زمنيه محدده، عاشت بزاف الفترات الزمنيه. مثلا جوراسيك، كتعرفوا جوراسيك بارك؟ الجوراسيك هو واحد العصر اش عاشت فيه الديناصورات. داكشي علاش دابا كيدير جوراسيك بارك كيدير فيه لي ديناصور، عاشوا فيه لي ديناصور. يعني لي ديناصور هما دي فوسيل اللي عاشوا في الجوراسيك، جوراسيك بوحدو. دونك لي ديناصور سو سون دي فوسيل كرونوستراتيغرافيك، عاشوا في واحد العصر محدد. ان فوسيل دو فاسياس عاش في بزاف ديال العصور. حنا غنشوفوا المثال فوسيل دو فاسياس. ان فوسيل كرونوستراتيغرافيك كنشوفوا المميزات ديالها، الفرق بين فاسياس و كرونوستراتيغرافيك. لي فوسيل بجوج. بوغ ان فوسيل كرونوستراتيغرافيك كيكون ليكزيستونس كورت ا ليشيل جيولوجيك، كتكون التواجد ديالها كيكون قصير في السلم الجيولوجي. السلم الجيولوجي هو مجموعة من المراحل، مجموعة من العصور كنرتبوهم وكنحطو قدامهم كل عصر وفيه واحد الفوسيل، ياك هذا كيتسمى سلم جيولوجي، غنشوفو من بعد. عندها ثاني ان غروند اكستانكسيون او ريبارتيسيون، عندنا واحد الانتشار كبير. elle permet de dater avec précision les couches où il existe. يعني كتمكننا من دات، يعني من التاريخ، من معرفة العمر الحقيقي. بريسيزيون يعني بريسيز، داكشي مخصص. بريسيز لي كوش او اكزيست، كتمكننا باش نعرفوا التاريخ، يعني العمر ديال هذوك لي كوش الحقيقي، فهذوك فين ساكنه هي، فهذوك لي كوش اللي كانت فيهم. est un fossile caractéristique d'une époque géologique délimitée dans le temps. يعني واحد لي فوسيل اللي يعني عاشت في واحد ليبوك جيولوجيك معروف بين. كوم اكزومبل لي تريلوبيت، لي زامونيت، لي نوميليت، هادو سو سون دي فوسيل كرونوستراتيغرافيك. نشوفو فوسيل دو فاسياس. ايفوليسيون لونت يعني لونغ دوري دو في، عاش واحد المدة كبيرة، عاش بزاف العصور.
يعني مدة الحياة ديالها كبيرة. ريبارتيسيون غرافيك ريدويت، الانتشار ديالها صغير، ما منتشرش بزاف، كنلقاو غير فواحد البلاصة صغيرة. Elle donne des informations sur l'environnement de dépôt de faciès، كتعطينا معلومات على البيئة ديال المكان الترسب، ديبو فين ترسب لينا داكشي. Les fossiles de faciès sont utilisés pour reconstituer les anciens milieux de sédimentation. هاد les fossiles de faciès كنستعملوهم فاش باش نعرفو les milieux de sédimentation اللي كانت في ديك الحقبة. مثلا لو روكا، ما كنمشيو للخريبية كنلقاو الفوسفات منين جا ابارتيغ فواحد النسبة كبيرة السنان ديال القرش. لي دون دو روكا، هادوك دونك لي دون دو روكا هما مكنونة باش نعرفو الميليو دو سيديمونطاسيون. عرفنا الميليو دو سيديمونطاسيون دو خريبكا ايتا ميغ، مفهوم. لي فوسيل دابا غنشوفو لي فوسيل مزيان. Les fossiles permettent de donner des informations sur les différentes formes de vie qui ont marqué l'histoire de la Terre. يعني les fossiles permettent de donner كيعطيونا بعدا des informations معلومات sur les différentes formes، يعني مختلف الأشكال الحياة qui marqué l'histoire de la Terre، التي سجلت تاريخ الأرض. Elle permet ainsi aussi de nous renseigner les changements qui ont marqué l'évolution terrestre، يعني التغيرات اللي وقعت في التطور ديال الأرض. On peut déterminer quoi? Leur âge déterminant dans quelle couche stratigraphique ils se situaient. كتعطينا تاني l'âge، déterminer leur âge، l'âge ديالاش dans quelle couche stratigraphique ils se situent، واش من couche stratigraphique كانت. Ainsi, en plus, la position de deux fossiles l'un par rapport à l'autre, elle permet les dater de façon relative. Toutefois, cette datation ne permet pas de déterminer avec exactitude l'âge des fossiles. Elle ne permet que de déterminer lequel de deux fossiles est le plus âgé. اش من فوسيل تقدر تكون هي اللي بلو اجي، مفهوم، هي اللي كبيره في العمر. ديال الفوسيل، الامبورطونس ديال الفوسيل. نكملو لا داتاسيون ريلاتيف. غنشوفو شنو هو التعريف ديال لا داتاسيون ريلاتيف. est une méthode permet de classer des fossiles de plus jeunes au plus âgés. يعني واحد الميثود، واحد الطريقة مالها اللي كتمكننا من ترتيب كلاسي لي فوسيل الحفريات دو بلي جون او بلي اجي، يعني من الأصغر إلى الأكبر عمرا. سون انديكي لاج ابسول، يعني العمر المطلق ديالها. بوغ ايدونتيفيي بريسيزمون واحد الحاجة بعدا لا داتاسيون relative هو التاريخ النسبي. C'est une méthode qui permet de classer des fossiles de plus jeunes ou plus âgés sans indiquer l'âge absolu، يعني كتعطينا العمر المطلق ديالهم، العمر الحقيقي ديالهم. pour identifier précisément l'âge d'un fossile on peut utiliser certains éléments. باش نعرفوا l'âge ديال ديك لي فوسيل كنديروا بزاف ديال العناصر. شنو هما؟ كنعرفو معروف هادي خصكم تدخلوا ديما كربون 14، كربون 14 هو اللي كنديرو به التاريخ النسبي. كنديرو كربون، بغينا نمشيو لهاديك الحجره بغينا نعرفو العمر ديالها شحال كتساوي، لقينا فيها واحد الفوسيل بغينا نعرفو العمر ديالها شحال كيساوي. شنو كنديرو الكربون 14، واحد الطريقه كتسمى الكربون 14. فهم؟ هاد الكربون 14 permet de déterminer l'âge d'un fossile pour déterminer avec exactitude l'âge d'un fossile. لا داتاسيون ابسول. نشوفو دابا التاريخ المطلق. شفنا في الاول التاريخ النسبي، دابا غنشوفو التاريخ المطلق. est une méthode، هي طريقة permet de déterminer l'âge d'un fossile. طريقة هي تمكننا من معرفة العمر ديال واحد الفوسيل، مفهوم. دابا غنشوفو لا ستراتيغرافي. شنو هي الاستراتيغرافي؟ هي علم الطبقات، كوش فوق منها كوش، طبقة فوق منها طبقة فوق منها، بحال ملفاي يعني ملي كتشوف ملفاي كتلقى فيها طبقات، هادو كيتسموا ستراتيغراف، غاديين طبقة فوق طبقة فوق طبقة. لا ستراتيغرافي هو علم الطبقات. est une discipline de science de la Terre.
لا ستراتيغرافي هو علم الطبقات. est une discipline علم دي سيونس دو لا تير كي étudie. كتقراو من بعد ملي غتقراو ماده بوحدها سميتها لا ستراتيغرافي. مفهوم؟ qui étudie quoi la succession يعني la succession des différentes couches géologiques au strates يعني التتابع la succession des différentes couches au strates مختلف الطبقات دي كوش au strates كوش ولا strates هي نفسها طبقة. Elle permet de reconstituer l'évolution du dépôt sédimentaire dans l'espace et dans le temps. كتعرفنا من كتمكننا ثاني من المعرفة ولا إعادة الإعمار إعادة البناء ديال التطور يعني كنعرفو ديبو دي سيديمونتير اللي كان في ديك البلاصة. اي لو ريكونستيتيسيون كتعني إعادة البناء ديال شي حاجة. دي بيزاج دين باسي دون ريجيون او سا باليوغرافيك. كنعرفو راه البيزاج واحد المنظر اللي كان في هاد البلاصة ها كيفاش كان. مثلا كازا راه كانت كلها بحر، حنا عرفنا هي مكناتنا نعرفو واحد الحاجة. مفهوم؟ راه البحر كان غادي شاد من عين السبع طالع البرنوسي وطالع حتى لسيدي عجمان، كله كان بحر هذاك حتى حي مريرشي كله كان تما البحر. مفهوم؟ en se basant sur certains nombres de principes. وهذا العلم ديال الستراتيغرافي الديسيبلين ستراتيغرافي عنده بزاف لي برانسيب. principe d'actualisme كيف ما قلت، principe de superposition، principe de continuité و principe d'identité paléontologique. principe d'actualisation يعني مبدأ الواقعية، غنشوفو من بعد شنو هو. principe de superposition مبدأ التراكم. principe de continuité مبدأ الاستمرارية. principe d'identité paléontologique مبدأ الهوية الجيولوجية. principe d'actualisme les géologues يعتبرون que les événements naturels أن الأحداث الطبيعية se sont toujours déroulés de la même façon يعني كلهم كيدوروا بلا ميم فاسون نفس الطريقة. ainsi les conditions de vie d'être vivant actuelles يعني ainsi les conditions شروط الحياة d'être vivant actuel شروط الحياة ديال الكائنات الحية الحالية seraient semblables متشابهة لشروط الحياة ديال لي فوسيل كي aux conditions des fossiles يعني شروط الحياة ديال الكائنات الحية الحالية متشابهة لشروط الحياة ديال لي فوسيل اللي كانوا قديم كي لو ريسومبل متشابهين. هذا هو البرانسيب دو لاكتواليزم. انسي هذا هو البرانسيب دو لاكتواليزم. فهم مبدأ الواقعية. انسي en plus on peut reconstruire des paysages aujourd'hui disparus. exemple si on trouve un endroit donné des fossiles de moules ou d'orsins datés de 150 millions d'années, cela prouve qu'il y avait à cet endroit il y a 150 millions d'années un littoral rocheux bord de mer. اللي خاصكم تعرفوا في البرانسيب d'actualisme هو ان لي جيولوج considèrent que les conditions de vie d'être vivant de les êtres vivants actuels يعني الكائنات الحية الحالية sont semblables aux conditions de vie des fossiles et les ressemblent. فهم principe d'actualisme. فهم هذه donc quoi dans مبدأ التراكم dans une série sédimentaire كيف ما كتشوفوا معايا dans une série sédimentaire ها هي هذه مالها non déformée pas déformée يعني ما مشوهاش مقادة دي كوش ها هي première couche deuxième couche troisième couche quatrième couche ce sont des couches هذا principe de superposition دي كوا dans une série sédimentaire non déformée غير مشوهة dans une couche de roche sédimentaire est plus récente que celle qui la supporte et est plus ancienne que celle qui la surmonte. اشنو كيقول لك principe de superposition مبدأ التراكم. ماذا يقول مبدأ التراكم؟ أن كل واحد طبقة رسوبية ان كوش تبع معايا مزيان بلاتي dans une série sédimentaire non déformée واحد السلسلة رسوبية non déformée une couche roche sédimentaire est plus récente كتكون جديدة واحد الغوش سيديمونتير جديدة كو لا سيبورت ملي كتكون فوق واحد الغوش اخرى كتكون هذيك راه هي جديدة. مثلا
لا كوش 4 كنقولوا بلي ريسون كو لا روش 3. وفي الثانيه كنجيو كنقولوا لا كوش 3 اي بلي اونسيان كو لا كوش 4. مفهوم؟ يعني ديما اللي الفوق هي الجديده واللي التحت هي القديمه. برانسيپ دو سوبربوزيسيون. هاكا خاصك تحفظ بلي ريسون كو سيل كي لا سيبورت. ديما كتكون جديده هذيك اللي هزاها، وكتكون بلي اونسيان كو هذيك اللي طالعه فوق منها، وكتكون قديمه من هذيك اللي طالعه فوق منها. فهم برانسيپ دو سوبربوزيسيون. دي كوا lorsqu'une couche est située entre deux couches repères identiques dans deux angles graphiques différents et elle admet qu'il est la même âge. لا كوش اف هي ملي كنجيو مبدا الاستمراريه مستمره. لا كوش اف هنا وقع ليغوزيون هنايا، ها هو وقع لينا ليغوزيون ياك. ها لا كوش ا ملي كنجيو كنلقاو نفس الطبقات كاينين هنا كاينين هنا، يعني مبدا استمراريه. يعني شنو هي عندها لا ميم اج كو اللي كاينه هنا، بي عندها لا ميم اج كو بي اللي كاينه هنا، سي عندها لا ميم اج كو سي اللي كاينه هنا. مبدا الاستمراريه هو هذا. lorsqu'une couche est située entre deux couches repères identiques dans deux angles géographiques différents on admet qu'ils ont la même âge. فهم؟ مبدا الاستمراريه سهل. Principe d'identité paléontologique, الهوية الجيولوجية. Deux formations sédimentaires de même nature, en contenant les mêmes fossiles stratigraphiques sont considérés du même fait les très éloignés géographiquement. شوف معايا لاكوش هذيك فيها دي تريلوبيت وبيت هي فيها دي تريلوبيت. شوف لتحت شنو كتبين لك، تحت شنو كتبين لك. حنا غندير لكم ماركور الهايلايتر باش تبان لكم. شفتوها هادي. Il dit quoi? Selon ce principe, les couches A et P ont le même âge. Les couches A et P ont le même âge. علاش؟ هذاك الشيء اللي كنا كنقولوا في لي فوسيل كرونوستراتيغرافيك ولي فوسيل دو فاسياس. الفوسيل كرونوستراتيغرافيك لقينا في واحد هذاك راه كداتي لينا هذاك لقينا في واحد دي بوين في واحد لاغوش، يعني كداتي لنا ديك لاغوش كتستنى العمر ديال ديك لاغوش. ولقينا نفسها في واحد لاغوش اخر، يعني غنلقاو هذيك لاغوش وهذيك لاغوش راه عندهم نفس العمر. وهما هادشي اللي عندنا هنايا. هي هذه هنا نفسها هي عندنا هنا. فهم؟ يعني هاد لا كوش ا راه هي على ميم اج دو لا كوش بي. وقع هنا شنو وقع؟ فالق. غتقراو العام الجاي ان شاء الله. بقينا حيين. مفهوم؟ نكملو. هذا هو مبدا ليدونتيتي باليونتولوجيك. يعني ملي كنمشيو لشي كوش كنلقاو فيه واحد الفوسيل وكنمشيو لواحد الكوش اخر بعيد وكنلقاو فيه نفس الفوسيل، يعني كنقولوا راه عندهم لا ميم اج، حيت هذيك الفوسيل بالضبط راه عاشت في نفس العصر. En étudiant les fossiles stratigraphiques, les chercheurs ont subdivisé les chercheurs الباحثين قسموا le temps géologique التاريخ الجيولوجي en ère et période et élaboré en échelle stratigraphique. نعم نشرح لكم. En étudiant les fossiles stratigraphiques, les chercheurs subdivisent les باحثين هما قسموا التاريخ الجيولوجي il en ère هي عصور et période ومراحل دي périodes. Et elles ont élaboré ou وضعوا une échelle stratigraphique selon stratigraphie. Une échelle stratigraphique. Définition ديالو. Définition de l'échelle stratigraphique. C'est quoi une échelle stratigraphique? C'est une division, تقسيم des temps géologiques ديال العصور الجيولوجية fondue المؤسسة fondue sur l'étude des strates sédimentaires. يعني à partir les strates sédimentaires. Les strates هما les couches. Les disciplines de stratigraphie, des strates sédimentaires, qui se sont déposées successivement au cours du temps. Au cours du temps. كيفاش؟ l'échelle stratigraphique est une division ou تقسيم ديال التاريخ الجيولوجي et l'étude sur l'étude des strates sédimentaires qui se déposent successivement au cours du temps. L'échelle stratigraphique est divisée en grandes unités. Les aires elles-mêmes divisées en unités. l'échelle stratigraphique كنجيو كنلقاو مقسم دي زير، يعني العصور، وهذوك العصور حتى هما مقسمين دي زونيتي دو بلي اون بلي كورت. وهذوك العصور مثلا واحد العصر لقينا هنا باليوزويك، كنجيو كنلقاو هذاك حتى هو مقسم لعدة عصور. مفهوم؟ لي سيستيم او لي بيريود كيتسموا لي سيستيم او لي بيريود. لي ايبوك او لي سيري
اي لي زيتاج، وفي الاخر كنلقاو لي زيتاج. يعني كل كيبقى يترتب. في الاول كيكون عندنا دي زيغ، عصور. السلم الاستراتيغرافي كيتقسم لينا العصور، هادوك العصور تما كيتقسموا لينا دي بيريود، وهادوك لي زي بيريود كيتقسموا لينا لدي زيبوك، وهادوك لي زيبوك كيتقسموا لينا لدي زيتاج. مفهوم؟ هذا هو لاشي ستراتيغرافيك. بجوج بغيتو تحفظو هذا ولا تحفظو هذا، ولا بغيتو تحفظوهم بجوج بحال بحال. مفهوم؟ نكملو. هذا هو ان échelle stratigraphique. ها هو لي زيغ: لي كواترنير، تيرسيير، سكوندير، بريمير، بريكومبريان. هذا هو العصر الاول، البدايه ديال الارض. هو هذا كانوا فيه غير لي زالك صافي. لي زالك هما اللي كيكونوا في لا مير. بريكومبريان من بعد موراه جا البريمير. ها هو البريمير مقسم لينا دي بيريود، شفتو؟ مقسم لنا الديفونيان، السيلوريان، الاوردوفيسيان، الكومبريان، البيرميان. هادو دي بيريود. السكوندير تا هو ار مقسم لينا لدي بيريود، شفتو؟ او تيرسيير تا هو مقسم لنا لدي بيريود: ليوسين، اوليغوسين. هادو كلهم دي طون جيولوجي، كلهم هادو عصور جيولوجيه، كل واحد وعنده العمر ديالو بلي مليون داني. هنايا موان 538 مليون داني البريكومبريان، 245 مليون داني، 65 مليون داني، 2 مليون داني. والكواترنير هو اللي كان فيه الماموت، ومازال باقي لي شي ستراتيغرافيك طالع الفوق. فهم؟ وهاد لي بيريود حتى هما مثلا هذا البليوسين، هذا البليوسين ها هو تا هو فيه دي فوسيل هنايا ديالو. هنا كل بيريود كانوا فيها دي فوسيل، كل بيريود كانوا فيها دي فوسيل. فهم؟ هما لي بريمير كانوا فيه تريلوبيتش، بريكومبريان كانوا فيه لي زالك، تيرسيير غنجيو كنلقاو فيه لورسان هنايا وقرب البحر. الكواترنير كنلقاو فيه الماموت ومازال باقي طالع. هادو سو سون دي فوسيل اللي كانوا قديم. ها هو هذا حتى هو راه ايشيل ستراتيغرافيك، شفتو؟ حتى هو راه ايشيل ستراتيغرافيك. نكملو دابا. مفهوم عندكم فكرة على لاشيل ستراتيغرافيك؟ صغير ان شاء الله حتى هو غادي نديرو ان شاء الله الحصة الجاية. كنتمنى تكون هادشي مفهوم، واللي ما فهمش شي حاجة جو سوي ديسپونيبل. بون كوراج.